نلتقي من جديد أصدقائي مع ميزة موجودة في الأوفيس الحديث 2019 وما بعد، يسهل على المستخدم عملية نقل البيانات. لنفترض لدينا هذا الجدول، وعند تحديد العمود من A1 إلى A5 وسحب المجال إلى منطقة الI، تظهر لنا هذه الرسالة التوضيحية التي تعطي للمستخدم عدة تحكمات. إحداها وأهمها هي أن ينقل البيانات بنسخة قيمة، فإذا يبقي العلاقات مثل ما هي هنا، ولكن يعطي نسخة عن قيم فقط الخلايا، لا ينقل المجال كله ولا يعمل نسخة إلى العلاقات الرياضية، بل يعطيها قيمة من الموجودة في هذا المجال. إنها ميزة مهمة جدا. أردت أن يكون درسنا خاص لهذه الميزة لأنها تفيد المستخدمين وتسهل عليهم العملية القديمة التي كنا نقوم بها، هي تحديد مجال وثم لصق قيم. هنا عند السحب يسهل علينا أن نختار فقط لصق قيم. نلتقي غدا إن شاء الله في ميزة جديدة ومفيدة للجميع. أرجو أن تكون هذه الدروس مميزة لكم وأن تستفيدوا منها. إلى اللقاء غدا.